سقطتم في أيدينا. ألست خجلا من نفسك تحاصر بجيشك مجموعة من النساء والأطفال والعجائز؟ كيف تجرؤ على الحديث مع الفرعون بهذه الطريقة الوقحة؟ ما الفرعون إلا كاذب مغرور ينكر آيات الله ويستخف بعقول قومه. سوف أخرس لسانك بسيفي هذا. دعه لي يا مولاي. ألا زلت على عنادك؟ أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كان مجرد حلم. الحمد لله، العصا سليمة. لقد رأيت كابوسا كنت أبارز الفرعون الظالم وهو يحاصر نبي الله موسى وبني إسرائيل، وتحطمت أنت في المبارزة. لكن لا تحزني، جدتك عصا موسى كان لها دور عظيم في هذا الحدث، والآن سأحكي لكم. انظر يا سيد الفرعون، ها هم جميعا أمام البحر. أجل يا هامان، وليس معهم مراكب ليهربوا فيها، انتهى أمرهم. ليس بعد أيها المغرور، سأشق البحر نصفين بأمر الله. إننا نسير على الأرض وحولنا الماء من كل جانب. لماذا توقف الجنود يا هامان؟ سيدي، كيف نطارد موسى ومن معه وسط الماء؟ ألا تراهم يسيرون على الأرض في هذا الممر؟ ما داموا قد استطاعوا العبور فنستطيع نحن أيضا العبور. الخيول خائفة يا مولاي من الغرق. هل الخيول هي التي تقودنا؟ هيا هيا أسرع، أريد اللحاق بموسى والقضاء عليه. هل عبر الجميع؟ أسرعوا، الآن حان للبحر أن يعود كما كان. انقذني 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 أيها الفرعون الإله، انقذني. لا لست إله، لست إله، أنا رجل عادي. الرحمة يا موسى، الرحمة يا موسى، آمنت برب موسى وهارون. الآن تدعي الإيمان وأنت تغرق وتموت؟ كم كنت أتمنى أن أحطم رأسك وأنا عصا، أو أبتلعك وأنا حية، ولكن الحمد لله، نهايتك أيها الظالم جاءت على يدي ويد أمواج البحر. ما هذا الذي يحدث؟ عن أي شيء تتكلمين؟ ألا ترين هؤلاء الكفار وهم يسجدون لغير الله؟ إنهم يسجدون للأصنام. وما الجديد في الأمر؟ هم دائما يسجدون للأصنام. لن تعبد الأصنام بعد اليوم. لو رأى المؤمنون من بني إسرائيل ما يحدث لانفجروا بالغضب غيرة على دينهم. انظر يا سامري، إنهم يعبدون الأصنام. يا ليت لنا مثل هذه الآلهة. سأطلب من موسى أن يجعل لنا إلها مثلما لهؤلاء القوم آلهة. هل تعتقد أن النبي موسى سيوافق بهذه البساطة؟ دع مسألة إقناعه لي، المهم أن تستعد لعمل أصنام جميلة الشكل. لقد كنت ماهرا في صناعة الآلهة. إنك تذكرني بأمجاد الماضي يا رجل. وداعا أيتها الصخرة الطيبة. إلى أين يا عصا موسى؟
سيدي نبي الله ذاهب إلى ميقات ربه، سيصوم أولاً ثم يستمع إلى أوامر ربه. في سلامة الله. خذ يا سامري، هذا كل ما ادخرناه من ذهب. وما غنمناه من ذهب المصريين. نريد أن تصنع لنا صنما جميلا ليس له مثيل. سأصنع عجلا يخور بصوته كلما هبت الرياح. إياك أن تسرق من الذهب، سنزن الإله بعد أن تصنعه. يا للعجب، إنه يخور فعلا. هذا هو الإله الذي طالما تمنيناه. اخفضوا أصواتكم في حضرة الإله، اسجدوا جميعا للعجل. ماذا فعل سيدك موسى عندما علم أنهم يعبدون العجل؟ كان غاضباً أشد الغضب. سقطت من يديه ألواح التوراة التي أنزلها عليه ربه، ثم أمسك برأس أخيه ولحيته وعاتبه بشدة. وماذا قال له نبي الله هارون؟ حاول تهدئته وشرح له لماذا ترك بني إسرائيل يعبدون هذا العجل. لقد خشي أن يفرق بينهم. وماذا قرر بشأن السامري صانع التمثال؟ لقد أمر بنبذه، لا يكلمه أحد ولا يلمسه أحد، ويكون عقابه الأعظم عند ربه. والعجل الذهبي ماذا ستفعلون به؟ لا أدري، ولكني رأيت بعض أتباع سيدي يحملونه ويسيرون به ناحية البحر. أليس خسارة أن نلقي هذا الذهب في البحر؟ اصمت اصمت أيها الرجل حتى لا يسمعك سيدنا موسى. هيا اقذف. السامري لا يحدثه أحد، كأنه غير موجود. في رأيي أن الموت كان أهون من هذا العقاب. حاذري أن تصبحي فتنة لهؤلاء القوم. ماذا تقصدين؟ لقد عبدوا جسد عجل له خوار، أنت عصا موسى التي شقت البحر وتحولت إلى حية. قد يأتي يوم يبحث فيه عنك سفهاء بني إسرائيل ليتبركوا بك أو يسجدوا أمامك مثلما فعلوا مع العجل. خير لي أن أسحق في الأرض من أن يحدث هذا أمامي. الحمد لله أن خلقني جمادا. ماذا تقصدين؟ خير للمخلوق أن يكون عصا من أن يكون عاصيا. ألن تدخلوا أرض فلسطين كما أمرنا النبي موسى عليه السلام؟ إننا كما ترى قوم ضعاف ولا نملك سلاحا. لا نستطيع أن ندخل الأرض المقدسة، إن بها قوما جبارين. نعم، إن شرطنا لدخول هذه الأرض أن يخرجوا منها أولا. كيف تشترطون على نبيكم؟ هل جننتم؟ أم نسيتم ما فعله من أجلكم؟ إنه يطالبنا بالحرب يا رجل، أي يطالبنا بالموت. إن الله وعدكم بالنصر، فإذا دخلتم على هؤلاء الجبارين من الباب ستكون لكم الغلبة. توكلوا على الله. لن نعرض أنفسنا للهلاك. سأقول لموسى: اذهب أنت وربك فقاتلا، إنها هنا قاعدون. إننا ندور حول أنفسنا منذ زمن.
يبدو أن هذه الأرض هي صحراء التيه. دع هذا الماء لي يا غلام. كيف تضرب طفلا وتسرق منه نصيبه من الماء؟ أنا ظمآن أكثر منه. كلنا نعطش في هذه الصحراء، ثم إنك لست من قبيلتنا. ابتعد. انتظر يا أحمق، الماء ينسكب، إنها آخر قطرات الماء. هلكنا جميعا، هلكنا جميعا. انظري إليهم يتصارعون من أجل الماء، ورغم أن نبي الله وحدهم تحت راية الدين، إلا أنهم لم ينسوا خلافاتهم القبلية. معذرة، يجب أن أنصرف. إن سيدي يشدني إليه. يبدو أن هناك مهمة جديدة سأقوم بها. عمل رائع رائع، أحسنت. لم أفعل شيئا، إنني مجرد أداة في يد سيدي موسى. أصبح هناك 12 عينا في الصحراء، بعدد الأسباط والجماعات التي ينتمي إليها بنو إسرائيل، حتى لا يعودوا إلى التناحر. الحمد لله. انظري إلى هذه الطيور الجميلة. إنها طيور السلوى، رزق بني إسرائيل. لديهم الآن الطعام والشراب، لعلهم يتفرغون لعبادة الله. سئمت من تناول هذه الطيور المشوية وهذه الحلوى اللذيذة. كل يوم من وسلوى، من وسلوى. نريد التغيير. لقد اشتاقت نفسي والله إلى الفول والعدس. والبصل والثوم. كنا نأكل طعاما دسما ثم نستلقي على ظهورنا كالموتى. يا لها من أيام طيبة. سأطلب من موسى أن يدعو ربه ليطعمنا من هذا الطعام. مرت سنوات طويلة، لم تعد لي مغامرات أو مواقف مثيرة. عدت عصا كما كنت، وصار سيدي موسى يضغط علي أكثر بعد أن كبر في السن. يا ربي، ما هذا الوادي العميق؟ كيف أعود لسيدي مرة أخرى؟ إنه بحاجة إلي. أستغفر الله العظيم، إنه ليس بحاجة لغير الله وحده. كيف حالك أيتها الحية الصغيرة؟ الحمد لله بخير. كيف تعلمت لغة الثعابين؟ هذه حكاية طويلة. هل تمطر السماء؟ بل إنها تبكي. تبكي؟ لماذا؟ لقد مات نبي الله موسى عليه السلام، وسبحان من له الدوام. هل كنت تعرفينه؟ إن لله وإنا إليه راجعون. لا أريد الكلام. ليت ذراتي تتحول إلى تراب في هدوء. أريد أن أعود إلى حضن الأرض ويدفن سري معي في التراب. كما تشائين. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. اختفت عصا موسى في مكان لا يعلمه أحد. نجت من أن تصبح فتنة لبني إسرائيل. ربما لو كانوا وجدوها لتحولت إلى رمز مقدس، مثلما عبدوا عجل السامري وهو مجرد تمثال تمر الريح فيه فيصدر صوتا يشبه خوار العجول. أدت عصا موسى دورها في خدمة كليم الله بشجاعة، وعندما انتهى دورها في الحياة مضت في هدوء.